Je m'appelle Rohan Misri. Je suis enseignante de langue française au lycée technique Imam Razali à Tétouan. معكم الأستاذة سارة أربون، أستاذة مادة التربية الإسلامية بثانوية شريف الإدريسي التأهيلية بتطوان. السلام عليكم. اسمي سعيدة العطاري، أستاذة التعليم الابتدائي بجهة مراكش آسفي. السلام عليكم. معكم الأستاذة فاطمة البخاري، أستاذة مادة الفيزياء بثانوي الإعدادي مديرية طاطا. معكم خديجة فلاح، إطار إداري مديرة مركز التفكير والأدبي أبي العباس السلسي تطوان. صباح الخير، اسم مريم لوكيلي، أستاذة بإعدادية ابن بطوطة مديرية المضيق في ندق. أزول في اللون كي أستغينو يقلبو بين أمينة كي تسلمات نسوير ويسكرات كتين مال اللوز تنمهالت نترودانت. معكم كوثر سامي، إطار إداري بمديرية شفشاون. معكم الأستاذة نجوى بغليل من مديرية برزازات جهة دراسة في العالم. Je me présente Imen Diki, professeure de français au cycle secondaire qualifiant. J'enseigne au lycée Mohamed VI à Martil. بديعة الهند، أستاذة التعليم الابتدائي بمدرسة اللوز الابتدائية مديرية تارودان. لبنى العباسي، أستاذة مادة الرياضيات باللغتين العربية والفرنسية بمدينة طنجة. أستاذة هند البوليفي، أستاذة التعليم الابتدائي مديرية إقليمية مدينة العرائش. Je suis Zinab Dagadir, je suis étudiante chercheur à la faculté des lettres. Je fais les études françaises. En parallèle, j'enseigne dans un centre de soutien. معكم الدكتور مكي قلينا من كلية الآداب والعلوم الإنسانية بتطوان. أستاذ رضوان المنيني، أستاذ مادة التاريخ والجغرافيا بثانوية الحسن الثاني تنجداد الراشدية. معكم الأستاذ أنس البلغيتي من مدينة خنيفرة جهة بني ملال خنيفرة. الأستاذ الحسن أتسلامت، أستاذ مادة الفلسفة بالتعليم الثانوي التأهيلي بمديرية قلميم وبالضبط بثانوية محمد الخامس التأهيلية. C'est Imad Qabil, enseignant d'arabe à l'école Auguste Renoir, c'est l'école française ici à Marrakech. Et bon, je suis enseignant d'arabe et enseignant aussi de français à l'Institut français de Marrakech. البشير خربوش من جهة قلميم وادنون، المديرية الإقليمية قلميم، مجموعة مدارس إبراهيم دريش أنطدي. يوسف الطاهري، رجل تعليم متقاعد منذ 5 سنوات، اشتغلت في سلك التأطير التربوي، مفتش تربوي لعلوم الحياة والأرض بجهة درعا في الراشدية. وزمان عبد العزيز، أستاذ التعليم الابتدائي بمديرية تنغير. الإله بومشيطة، أستاذ التعليم الابتدائي مديرية اليوسفية أكاديمية مراكش آسفي. رشيد الأنصاري، طالب مفتش بمركز تكوين مفتش التعليم بالرباط شعبة الاجتماعيات. معكم معالي الرامي، مدير مؤسسة تعليمية مديرية المضيق الفنيدق جامعة مارتيل. معكم أستاذ خليل مسافع، أستاذ تعليم ابتدائي بمدينة مراكش الحمراء. معكم الأستاذ محمد صالح، أستاذ بمديرية أزلال تابعة الأكاديمية الجهوية بني ملال خنيفرة. الأستاذ محمد تحماني، أستاذ التعليم الدولي للغات الأجنبية بفرنسا. الأستاذ عمر صالح، أستاذ تعليم ثانوي تأهيلي بمديرية تارودانت. جو سوي ماجستريس، أستاذ مادة العلوم الفيزيائية بثانوية الإعدادية طه حسين بمرتيل. جامع قصير، أستاذ التعليم الابتدائي بماسة مديرية شتوكا أيتباها. أستاذ عبد الملك العماري، أستاذ تعليم ابتدائي بمديرية تنات. عبد الله الأكتيري، أستاذ التعليم الابتدائي من مديرية الشتوكا أيتباها. من قلميم باب الصحراء. معكم مشعب الراوي، ناظر ثانوية محمد الخامس التأهيلية بقلميم. معكم الأستاذ عمر أنشر، أستاذ الثانوي الإعدادي. الأستاذ محمد السعيد، أستاذ التعليم الابتدائي من مديرية تنغير. لدغون أسلماد مصطفى رضوان، بروفانس دو تنغير، لو سوديست دو ماروك. ياسين جري، حاصل على شهادة الإجازة شعبة الجغرافيا، طالب في السلك الثاني من شعبة الشريعة والقانون وفاعل جمعوي. كانت دورة ناجحة تنظيميا، إداريا، فنيا وحتى إنسانيا. لاحظ العديد من التآزر بين المتعلمين والمشرفين. نتوجه بالشكر للفريق الذي سهر على هذا العمل. بارك الله في الجميع. نتمنى المزيد من العطاء.
سرعة التجاوب في الرد، يعني في أي سؤال ولا أي استفسار كتلقى مباشرة الرد تاعك. دونك شكرا جزيلا على هذا التكوين اللي كنقولها وكنعاودها، كان في المستوى العالي جدا جدا. وأحيي كثيرا جميع الذين سهروا على نجاحها وعلى كل المشاركين يعني بأعمالهم ومجهوداتهم. في الدورة التي ضمت كل هذا العدد الضخم أشرف على تأطيرها أساتذة أجلاء نقدرهم ونجلهم، وما رأينا منهم إلا الابتسامة وحسن التواصل مع كثرة الاستفسارات. شكرا جزيلا لكم. أرضية للبحث وأيضا تطوير للمشاريع التربوية هدفا لإبرازها وتحقيق مبتغاها. فريق أقل ما يقال عنه أنه فريق يستحق مني شكرا موصولا، فله مني كل التقدير والاحترام. وكنبغي نوجه الشكر لجميع اعضاء الفريق وجميع الاطر التربويه اللي ما بخلوش علينا بالاجابات ديالهم على الاسئله اللي كنا كنطرحوا في اي وقت. شكر لكم، فعلا كانت دوره موفقه، دوره ناجحه، دوره مرت بهدوء، لكن كان العطاء فيها غزيرا، كان العطاء فيها كبيرا، والاستفاده عامه الجميع. فعلا انا لا أنكر أنني استفدت كثيرا من هذه الدورة. مجهوداتكم الجبارة التي بدلتموها، صراحة اكتشفت لأول مرة برامج جديدة وأفكار نيرة. شكرا جزيلا لكم مرة أخرى. أتقدم بهذه المناسبة أن أشكركم على هذه المبادرة الجميلة التي قمتم بها في ظل هذه الجائحة التي سنحت لنا أن نتكون في هذين البرنامجين. أن الدورة كانت متميزة وكانت غنية بعديد من المعلومات. صراحة تعلمنا الكثير، تعلمنا من ميرو، تعلمنا من ريلو، تعلمنا من ميرو كيف نصنع بطاقات، كيف نصنع خرائط ذهنية جميلة ورائعة، وكيف نحول هذه الخرائط الذهنية إلى لوحات قيادة لمشاريعنا مستقبلا أو في مؤسساتنا. تحية جمعوية للإخوان والأخوات، لقد استفدنا منكم ومنكن كثيرا، فمزيدا من العطاء ومزيدا من كان جو مليء بالمنافسة وبالشغف وبالتكوين. تحية الأطر القائمين على هذا النشاط. دورة عملية تفاعلية أفادتنا كثيرا في الاستفادة ومعرفة أداتين مهمتين في إدارة المشاريع التربوية، والأهم في هاتين الأداتين أنها يمكن أن نصمم مشاريع تربوية عن بعد. Je tiens à vous remercier et à vous dire que vous étiez là, vous avez répondu à nos besoins, vous étiez là pour nous, on a senti qu'on était accompagnés tout au long de la formation. Ça ne permet que montrer votre professionnalisme. Encore une fois, merci et un grand merci encore une fois de Marrakech. وبصراحة كنتم رائعون متميزون تستحقون كل الاحترام والتقدير. كنت نمر داخليا انا رونتيني يوربي يكسري لك لا فورماسيون تعلم مخيا انا اشكو يعني هي مهتمين يا لي زانتيليسون يوتان لي بروجا موي تنمرت. تقدموا بالشكر لاعضاء فريق التكوين، الاستاذات والاساتذه الذين يسهرون على التكوين، كما كذلك أنوه بمجهوداتهم التي بذلوها من أجلنا. شكرا لكم. دمتم في خدمة الإنسانية عموما. صراحة الدورة كانت جد رائعة، دورة متميزة، دورة ناجحة بكل المقاييس. أهنئكم على المحتوى الرائع اللي كان في الحقيقة متعطشين له جدا، خاصة العطشية الراهنة. أبان طريقة التقديم، طريقة التفكير، طريقة إعطاء المعلومة، صراحة طريقة جد رائعة اللي كتخلي الإنسان يعني كيبقى مستمتع بشوق ولهف للمعلومة الأخرى التي تليها، ودائما يمكن تستمع جيد.
وهذا إن دل إنما يدل على الكفاءات العالية من أعضاء الفريق ديال الثانية. فهنيئا لكم، هنيئا لكم كفريق، هنيئا لكم بالمستوى تاعكم، هنيئا لنا بكم كمستفيدين. حقا فخر لنا أن ننتمي إليكم. هذا الموضوع الذي له راهنيته لا سيما في الظروف التي تمر منها بلادنا بسبب جائحة كوفيد، فقد أصبحنا بحاجة ماسة إلى دمج التكنولوجيا في التعليم وإنتاج موارد رقمية، وهذا في صلب المشروع الإصلاحي للمنظومة التربوية التعليمية المغربية. كانت دورة متميزة جدا، فكرة، إعدادا، تنظيما وتأطيرا. Vraiment merci infiniment vraiment. ان شاء الله نتلاقاو في شي دوره اخرى وبالتوفيق للجميع. انا مقبله ان شاء الله نتفاعل التعليم داكشي باش استفدت بزاف من هاد لا فورماسيون. كومون ريديجي ان بروجي سي تري بينيفيك. ميرسي انفينيمون اي على لا بروشين ان شاء الله. موضوع الدوره التكوينيه فهو كان ذو راهنيه وجديه باعتباره يتماشى مع التوجهات الحديثة في مجال التربية والتكوين والمنهجية المعتمدة في تحقيق الهدف كانت محكمة وتنم عن خبرة الفريق المشرف على الدورة. استفدت من العديد من الدورات التكوينية عن بعد عبر منصات تعليمية، ولم أتابع قط أي تكوين عبر فيسبوك لاعتقادي أنها غير منظمة وعشوائية، غير أن استفادتي من رقمنة المشاريع التربوية عبر الفيسبوك أثبت العكس. ففعلا كانت دورة ناجحة ومتميزة على كل المقاييس. أولا من حيث المحتوى كان مركزا وبسيطا موجها لخدمة أهداف الدورة بشكل مباشر. ثانيا من حيث الإعداد والتنظيم فقد مكننا من مرونة وسلاسة متابعة التكوين، خاصة أنه اعتمد نظام الموديل أو الوحدات، مما جعلنا نتابع تطور تقدمنا في إنجاز المهام، إضافة إلى المواكبة والتأطير، وتجلى ذلك في سرعة التفاعل وتجاوب الصاهرين على التكوين مع أسئلة المستفيدين. من حيث التقويم كذلك كان منطقيا وواقعيا، انطلق من حاجات المستفيدين، إضافة إلى أنه كان ممكنا من حيث إنجاز رغم ضيق الوقت، وذلك في ظل وضوح المحتوى، إضافة إلى عامل ساهم وكان حاسما في إنجاح الدورة، وهو تواصل فريق التكوين وسعة ورحابة صدرهم وتوجيهاتهم القيمة. الله يجازيكم بخير، شكرا على المجهودات القيمة ديالكم، وراه كانت فعلا كانت استفادة ومسائل الجميل فيها كانت بواحد الشكل بسيط، مبسط وقريبة الحمد لله للفهم، وقريبة للأذهان، وقريبة حتى مختلف الأعمار الحمد لله. يعني الإنسان كان صغير ولا كبير راه كيتجاوب معاه حتى مختلف المشارب الحمد لله. جزاكم الله خيرا، والحمد لله كنترجاو فيكم خير كتير إن شاء الله، الشباب ديالنا ديال المستقبل إن شاء الله، ورجالات ديال هذا البلد إن شاء الله. إيجاي الدور مقورن اللي كيغيان ودي دوني دران اسمو تقاد اللي زلين اسمو تونتني قواس نسكمان سوزداين ودابو تريلو هذا بوياد تريلو يوسي فاد التسنختي غراسين اللي سيسوري حما ادي سبولو يبرين نسكني ريغ ادنيغ تنميرت نغد انميرك يكون له اولياء يوسن غسمو تقاد سمو تون نغاواس نستكمان سوداون تريرو تنميرت يقومون نتربوت أو نتني تنميرت النون المقار يضمين اختنا ربي. Pour leur sens de bénévolat et de sacrifice. On a constaté vraiment un professionnalisme remarquable, une très bonne organisation et gestion. Ils sont toujours à notre disposition 24 heures sur 24. Merci encore une fois et bonne continuation. En suivant cette formation, je ne peux nier que je ne savais aucune programmation sur ce programme de Trello Numero, mais à travers ces encadrants bien sûr qui nous ont vraiment guidés, nous avons pu formuler des cartes cognitives au programme Numero et bien sûr effectuer tout notre projet définitif Trello.
Donc, je tiens à remercier de nouveau tous les encadrants qui nous ont vraiment motivés tout au long de cette formation. Et je vous souhaite une bonne continuation. À la prochaine. فدمتم رمزا وفخرا للمدرسة المغربية وقاطرة للارتقاء بالفعل التربوي والتجويدي، ودمتم للعطاء والتجديد أهلا. الدورة كانت ناجحة بجميع المقاييس ديالها، فليس من السهل من تأطير 4000 شخص عن بعد، وهاد الأشخاص بدورهم غيحاولوا يأطروا الزملاء ديالهم. يعني التأطير ديال هاد الدورة التكوينية غيكون الاستفادة ديالها أكثر بكثير من 4000 شخص. وغنختم بكل بساطة، غنختم هذا الشريط ديالي بالشكر الجزيل لجميع هاد الأطر اللي سهرات على الدورة التكوينية، وإلى موعد لاحق. شكرا شكرا شكرا. أود أن أشكركم على هذه المبادرة الرائعة، تكوين رائع منظم، تسأل تجد الإجابات الكافية. صراحة أبهرتمونا وشكرا مرة أخرى. بالنسبة لي كمستفيدة من هذا التكوين، أكيد غادي نستثمر هذا التكوين في تنظيم المجال الإداري والتسهيلي، رقمنة المشاريع التربوية، الأنشطة التربوية المبرمجة مع التلاميذ، إضافة إلى مجال التنمية الذاتية وعدة مجالات أخرى. كذلك هذه الدورة التكوينية أبانت على نجاعة مواقع التواصل الاجتماعي، يعني ليس بالضرورة لإنجاز دورة تكوينية والالتحاق بمركز التكوين، يعني يمكن إنجاز دورة تكوينية عن بعد، وهذه الدورة أبانت على هذه المصداقية هذه. وأملنا أن تعاد مثل هذه التجارب مرة أخرى في مواضيع مختلفة، وخصوصا في كل ما يتعلق بالعملية التعليمية وما هو يعني التربوي، وخصوصا في ظل المستجدات الأخيرة والمتعلقة بالتعليم عن بعد أو التواصل عن بعد، سواء على المستوى الإداري أو في علاقة الأطر التربوية بالتلاميذ. من بين المواضيع التي يمكن أن تطرح في هذا الباب كذلك ربط تيمز بمجموعة من البرامج الأخرى الهادفة في هذا الاتجاه، وكذلك الفوتوشوب كذلك من الأمور الأساسية. ومرة أخرى شكرا جزيلا وشكرا جزيلا على كل المجهودات. يعني طريقة صراحة يعني مقارنة برأينا مجموعة من الدورات التكوينية التي نتابعها على فيسبوك وعلى منصات أخرى، يعني طريقة تفاعل يعني فريق هذه الدورة والصاهرين على هذه الدورة يعني كان مميزا، وكذلك طريقة تقديمهم لمحتوى هذه الدورة كذلك. كنشكركم بزاف على هذه الدورة التكوينية اللي استفدت منها بزاف وكانت ناجحة بكل المقاييس، وكنشكركم على سعة الصدر ديالكم، وكنتمنى انكم تزيدوا يعني تغنيونا بتكوينات اخرى في مجالات اخرى وان شاء الله. تنقدر ونثمن عاليا المجهودات والاعمال اللي تقوم بها الجمعيه والشركاء ديالها، وتنحيي فيكم روح المبادره والعمل كفريق، يعني عمل كفريق واحد ومتجانس، يعني الهم الوحيد هو العطاء والمساهمة في تجويد العملية التعليمية التعلمية وتطوير المدرسة المغربية. حقيقة كلمة شكرا قليلة في حقكم، ليسعني إلا أن أقول لكم بارك الله في مجهوداتكم وبوركتم أينما حللتم، وجزاكم الله خير جزاء على ما استفدنا من معلومات قيمة. امتناني وتقديري وشكري الخالص لكل من ساهم من قريب ومن بعيد في إنجاح هذه الدورة التكوينية المتميزة، ومزيدا من التألق والتوفيق في الدورات التكوينية القادمة إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم على كل المجهودات اللي قدمتوها. كنتمنى مستقبلا تكون دورة تكوينية أخرى نستفدوا منها مثل هذه الدورة هذه اللي صراحة استفدت كثيرا.
وشكرا بزاف، رحنا استفدنا معكم بزاف. شكرا على كل المعطيات وعلى المعلومات اللي عطيتوها لنا. استفدت من عدة تكوينات سابقة، لكن مع التكوين يعد من أهمها ونظرا خصوصا في مجال المشاريع التربوية والبيداغوجية. كنشكر جميع أعضاء الجمعية على مجهوداتهم وعلى مجهوداتهم الجبارة في سبيل رقي المنظومة التربوية. كانت غاية في التنظيم ومحكمة في الاختيار. صراحة قلت مثل هذه المبادرات تحتاجها الأطر التربوية والإدارية بمختلف أشكالها وهيئتها من أجل تجويد الخدمات التربوية، خصوصا في هذه الجائحة التي ظهر الدور الكبير للتعليم عن بعد ولاستخدام هذه الوسائط التكنولوجية.